بارك فيكم وفقنا وياكم. سالم إبراهيم المنصور تنجى في خاطره قال حين شلون احنا جايين نبي نستانس وننبسط وسالم المري ما قال شيء ولا أعطانا شيء ولا ونسنا بشيء ولا وسع صدورنا بشيء ولا فتنها جايته في خاطره ما أدري عاد وش رأيك أبد يلا عطنا أجل شيء نوسع خاطره فيها منكوس عطنا المنكوس رح توقع أن ربيات للشاعر مبارك بن شحيمان ونعم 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 يقول توكل على الله واكشف الفال يا ابن عبود يا سلام ترى بي صواب ما عذرنا على طب يا سلام فما نسنا واتوا علتي فالضمير تزود سبب واحد في ضمري مرمس حبا شبح بالي عيون السود سلام يا سلام كما عين حرين حولوا بها من الشباب يا سلام بيض الله وجهك بيض الله وجهك لا تسلم ها ابو عبد الرحمن ايش رايك؟ ما شاء الله روعه زينه ذا لب عينك ولب قلبك على هالوزنيه ها يا سيدي اي اي والله قالوا الجمال والحلاوه ومكانها وين محصور قال لا تسال ولا تدور عندك ابراهيم بن منصور طيب الله يسعدكم يقول ترى الوطن بيتك وملزوم تحميه الله وترى الوطن دار الفخر والشهامه طيب هذا وطننا والوطن نفتخر